درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو عبارة عن تاريخ البدء وتاريخ الانتهاء لجدول، ونريد المجموع ونريد تحديد هذه البيانات. لنعطي المثال ونلاحظ أنه لدينا هذا الجدول. لماذا تم تحديد الرمادي هنا؟ لأنهما يتوافقان مع التاريخ الذي تم تسجيله. لاحظ 1/1/2020 يتوافق معه أكبر وأصغر من 7/3، بما معناه أننا عندما نضع 2019 هنا أننا سوف نبدأ من 2019. نلاحظ تم تحديد قسم أكبر، استثنيت شهر 7 وشهر 4 لأنها خارجة عن الجدول. هذا هو التنسيق الشرطي، تم تحديد المجال ووضع هذه العلاقة في التنسيق الشرطي. هنا تم وضع هذه العلاقة التي تقول AND، أي أنه يوجد شرطان، الشرط الأول والشرط الثاني، عندما يتوافق تعطي true، وهذه true هي التي تلون. تقول إذا B5 أول خيار أكبر أو يساوي C1 مجمد C1، هذا الخيار الأول، والB5 أيضا أصغر أو تساوي C2، فإذا C1 موجودة في القسم الأول والC2 موجودة في القسم الثاني مع التثبيت. أما B5 مثبت فقط B لكي يتم التحكم في جميع الأسطر. والAND هي من الدالات التابعة أيضا للإف الشرطية، يجب أن يتحقق الشرط. من جداول الجدا جميلة ومفيدة ونستخدمها في عدة أمور. نعود ونضع 2020. أرجو أن تكون هذه البرمجة مفيدة لكم، تصميمها سهل وعلاقاتها سهلة. نلتقي غدا إن شاء الله.